ואנחנו בדרך עכשיו לכפר דיר ניזאם שנמצא צפונית לרמאללה, וכשהבנו מתושבים שם, הצבא כבר חודש וחצי סוגר את הכפר. יש מחסום בכניסה 24/7, כל מי שעובר, נכנס או יוצא עובר בידוק, וכל שאר הכניסות והיציאות סגורות. אנחנו הולכים לראות מה קורה שם. רגע, תביאו רגע את העיתונות שלכם. איזה יופי של מצלמה. תגידו, אפשר לשאול מה המטרה של המחסום כאן? אתם יודעים? כן, כאילו, ברור. לקחו אתכם? תמיד. המטרה של המחסום, כרגע אנחנו נמצאים בתקופה שכפר דיר ניזאם עומד כרגע על המפטרים, כמו שאתה רואה בהמשך הדרך. בתחילת הדרך עומדים בדרך כלל חבורות של ילדים בני 8 עד 16 בערך. פשוט משליכים לבנים, סלעים קטנים על הרכבים עוברים. חלק מהעניין של הצ'ק פוסט שאנחנו עושים פה זה בשביל ליצור לחץ על הכפר עצמו. הלחץ שאנחנו יוצרים על הכפר עצמו בעצם נותן למבוגרים הרגשה של אוקיי, הם מחרימים לעבודה שלהם בבוקר, אנחנו באמת מקשים להם על היום-יום. הם מודעים לזה, הם גם בסופו של דבר מודעים למה שקורה עם הילדים הקטנים, הם נגד זה, הם לא רוצים שזה יהיה את זה, לא רוצים את הזריקת האבנים האלה, ובסופו של דבר הם מבינים את הסיטואציה, מבינים את המצב המורכב. בסופו של דבר כל אז העניין בעצם הוא... זה סוג של ענישה קולקטיבית על הכפר. לגמרי, ענישה קולקטיבית של הכפר כולו, בשביל שהלחץ של המבוגרים, זקני השבט נקרא להם ככה, בעצם יפעילו לחץ על הילדים הקטנים ויפסיקו לזרוק את האבנים. אוקיי, וזה משהו שהוא נראה לכם הגיוני, אז כאילו להעניש 1,000 איש בגלל כמה ילדים? זה או זה, או שהפתרונות האחרים הם לא תמיד הכי נעימים, ובלשון המעטה, אני אקרא לזה ככה. למה בפנים? אתה לא יכול להיכנס. בשביל מה? יש לנו פה פגישה עם מישהו בכפר. يعني انت من وين؟ أنا من جوا. من وين من جوا؟ من بالقدس أنا ساكن. وين في القدس؟ إيه، نيوت. أنا يهودي يعني، بتعرف. طيب، أنا بشتغل عند اليهود لي 30 سنة. والله. أنا بشتغل في هرتسيليا. فهمت يعني؟ يعني واحد ماخذين أرض يعني زي ما بقولها جولتين بافير شي نحن نشمين. نعم، ماذا؟ كتسور. جولتين بافير شي نحن نشمين. شو يعني من بدك منا؟ يعني الهواء اللي بنتنفسه بيتحكموا فيه اليهود. يشتغل عندهم كذا كذا، بضرب واحد حجر على سيارة واحد من المستوطنين، بلد كامل بيعاقبوها، بناء على ايش؟ ما هيش ديمقراطية ولا بيعرفوا الديمقراطية ولا بيعرفوا شيء، هذا المفروض من الدولة علينا. اوصفوا لي شو بصير، يعني مين بالسوق؟ امكم، ابوكم، مين السوق؟ أبوه. ابوك. بقول له وين رايح؟ قال له صالح مثلا، وبعدها بصير يحكي عبري، بقول له هوية، بصور هوية، بصور نمرة السيارة. ببلش يفتش في السيارة. وانت وين قاعد؟ نقعد احنا ورا، نظل قاعدين. وشو بتفكر؟ شو؟ شو بتفكر لما بتشوف الاشي؟ صغير. لا بفكر عادي يعني. وضع طبيعي. يعني دائما بصير هذا. تعودنا. تعودنا. واحنا يعني طالعين على المدرسة، يقتحموا أكثر من جيب، يعني يقتحموا 5 جباب 6 جباب، ادعوا انهم بدوروا على ناس بضربوا في حجار. بضربوا في حجار؟ في حجار. وبدخلوا على الصفوف يعني؟ بدخلوا على الصفوف، في فيديوهات. علي معلمين. علي معلمين مخنوقين. ضربنا هان، نزلوا من هان، نزلوا. هذا معتقل. عملوا كمين. قديش عمرك انت؟ 10 سنين. 10. قوة أقوى من قوتك، شو بدك تعمل؟ لما أحكي له تعال عندي بيحكي لي يا تيتا ما عندكم جيش. في الليل بيكون مرتين وثلاث يسألني سكرت الباب يا تيتا منيح؟ فهمت كيف؟ يعني ما هوش حاسس بأمان. ما بحكي هم أصلا بعززوا كرههم في الأطفال هذول. فهمت؟ يعني أي واحد بتمنى بيقول لك إذا ما بديش أضرب بدي أصير أضرب، ماني هيك هيك مأخوذ من داري. يعني ما بدك تعمل. عين الله. أم عبيدة أنا. مشوار بس بعد ما نشرب قهوة. يلا. حلميش بدأت في 78، تمددوا عدة مرات يعني. هاي من البلد. بدنا نسوي شيء في الأرض اللي عندهم، وهذا بمنعونا، ممنوع. ممكن نحكي معك ولا شو بتشتغل؟ بنيان تمثيلية. ممكن حاسب حساب كيف بس بدي اوصل البلد، شو بدي اسوي على المحسوب. فلا احنا بنضل مسكرين عليكم، ما دام الاولاد بضربوا حجار احنا بنضل مسكرين. لنا شهر ونص في هالحال، مش اليوم. واو. سجن بس بشكل كبير. بس. שמע, כל הכפר בטראומה. מעניש אנשים שמענישים כפר שלם. שיש להם כוח להשפיע. אבל אתם אחראים פה על הביטחון, הם צריכים לשמור על הביטחון שלכם? כן. לא, אני שומר על הביטחון היישוב ליד.